نرشح المنتخب الفرنسي انه اقوى من المنتخب المغرب في كل الخطوط وحتى في التوازن. شعر انه المنتخب المغرب ما عندوش توازن كبير في الخطوط الثلاث، عكس المنتخب الفرنسي اللي قوي جدا كمنظومه، ك bloc قوي جدا، سواء في الناحية الهجومية او في الناحية الدفاعيه. حبيت منتخب فرنسي تفوز ضد المغرب، النتائج في صالحه. نصف نهائي مونديال هو انه لما تشوف لاعبين منتخب فرنسا، فوزي موسوني، متعودين، ils ont pas de problème de ne pas toucher trop le ballon، يعني ما عندهمش مشكل انهم ما يمسوش كثير الكره، ما همش متعودين في المنتخب الفرنسي bloc médium ولا bloc bas patient، يستناو يلعبوا الهجمات المرتده، بينما في الجانب المقابل المنتخب المغربي لاعبيه كلهم يحبوا يلمسوا الكره. منتخب فرنسي ولا تفوز باللقاء. المنتخب الفرنسي اليوم يروحوا باش يلعبوا النهائي. اظن باللي المنتخب الفرنسي بهذه التركيبة البشرية تاع هاد les joueurs، c'est parmi les meilleures équipes. نظن انه منتخب فرنسا هو اللي راح يستحوذ على الكره. لما تشاهد المنتخب الفرنسي تشعر انه منتخب قوي جدا.